بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. احنا حضرتك قبل كده اتكلمنا عن عطل الإضاءة، عطل البيانات في شاشة الهاتف المحمول. النهاردة هنتكلم شرح مفصل عن عطل البيانات في شاشة الهاتف المحمول. يتكون من الشاشة أول حاجة ممكن تكون 12 رجل، ممكن تكون 24 رجل، على حسب نوع الجهاز وعلى حسب تصنيعه. خلي بس سيادتك. نمرة 2 سوكت الشاشة LCD كونكتور فور ديسبلاي. نمرة 3 كريستالات بيانات الشاشة. 4 البروسيسور CPU، يعني الشاشة وسوكت الشاشة كريستالات الشاشة إلى CPU. في ملاحظة، عايزين نتأكد من فولتيات البيانات اللي هي 1.8 و2.8. ده شيء ضروري، وفي حالة فقدانها يتم التعويض عنها، وده طبعا عطل شائع في الشاشات اللحام. يبقى أهم شيء في عطل بيانات الشاشة الفولتيات اللي هي 1.8 و2.8، وإن فقدناها ممكن نعوض عنها من البوردة. فيها الفولتات ديت موجودة في البوردة. تمام. أشكركم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.